بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي الحادي المهتدي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ولي الله وابن أوليائه. السلام عليك يا حجة الله وابن حججه. السلام عليك يا سفي الله وابن أسفيائه. السلام عليك يا خليفة الله وابن خلفائه وأبا خليفته. السلام عليك يا ابن خاتم النبيين. السلام عليك يا ابن سيد الوسيين. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الهادين. السلام عليك يا ابن الأوصياء الراشدين. السلام عليك يا إسمة المتقين. السلام عليك يا إمام الفائزين. السلام عليك يا ركن المؤمنين. السلام عليك يا فرج الملهوفين. السلام عليك يا وارث الأنبياء المنتجبين. السلام عليك يا خازن علم وسي رسول الله. السلام عليك أيها الداعي بحكم الله. السلام عليك أيها الناطق بكتاب الله. السلام عليك يا حجة الحجج. السلام عليك يا هادي الأمم. السلام عليك يا ولي النعم. السلام عليك يا عيبة العلم. السلام عليك يا سفينة الحلم. السلام عليك يا أبا الإمام المنتظر الظاهرة للعاقل حجته والثابتة في اليقين معرفته المهتجب عن أعين الظالمين والمغيب عن دولة الفاسقين والمعيد. ربنا به الإسلام جديدا بعد الانتماس والقرآن غزا بعد الاندراس.
अशहदु या मौलाय अन्नका अक़मतस्सलात व आतयतज़्ज़कात व अमरत बिल मअरूफ व नहैत अनिल मुनकर व दअउत इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह व अबदतल्लाह मुख़लिसन हत्ता अताक़ल यकीन अस्अलुल्लाह बिश्शअनिल्लज़ी लकुम इंदह अन यतक़ब्बल ज़ियारती लकुम व यशकुर सअई इलैकुम व यस्तजीब दुआई बिकुम व यजअलनी मिन अंसारिल हक़्क़ि व अतबाइहि व अशियाइहि व मवालिहि व मुहिब्बिहि। वस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।